يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عليك من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أيها المبعوث فينا جئنا بالأمر المطاع جئنا شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا شفيعي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أقدر يا المظلوم جينا तेरी जोर में मरना यही मेरी जिंदगी है यही मेरी बंदगी है या हबीबी या मुहम्मद या नबी सलाम عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك السلام عليك يا رسول الله وعلى آله وأصحابه يا رب العالمين يا محمد وحبيب دين السلام حضور سيد العالمين سيد محمد المصطفى عليه التحية والسلام بخدمة علينا پیش کرنے کے سب سے ساتھ یا رب العالمین ہم سب سے سلام پر حضور کی بارگاہ میں قبول یا اللہ درود و سلام کی برکت نصیب فرما درود و سلام کی برکت سے ہم سب سے دین و ایمان کی حفاظت فرما ہماری نسلوں کی تابعین دین و ایمان کی حفاظت فرما یا اللہ ہم سب کو ایمان کامل پر زندگی نصیب فرما ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما آمین بجاه سيد المرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم برحمتك يا